ذلك المهرجان. ذلك المهرجان، صحيح. ما هو اليوم إحساس العراق لماجد جنابي، وماذا يحس العراق أثناء وبعد خروج الاحتلال؟ كذلك أبديها بطاقة اللي هي أبودية، بعد هي أقرأ إن شاء الله قصيدة إحساس العراق. يوم رحت وجهي محتلاني أدوخ عقل عقلك، محتلاني جاي تريد أقبل، محتلاني وأنا الحرية لاذت قبل بي. جميل، حلو. أما القصيدة اللي تكلمت عليها حضرتك، نعم، شايل إحساس العراق وشايل هموم الشعب، شايل إحساس العراق وشايل هموم الشعب. أنا شاعر يعني مدرسة الجروح ويعني عنوان التعب. أنا أكثر بشر جايع بالزمان، أنا ما جوعان خبزة، أنا جوعان الأدب. أنا للعشاق كلمة، وأنا للمخنوق نسمة، وأنا طلقة بكل حرب. أنا عنوان اللغة وروح القواعد، والكراسي قبالي لازم تنصب. أنا بالواقع سياسي لأن صوتي بذن ناسي. أنا طاسل كل شفات وأروي من دجلة العدد، للسبب والمو سبب أرض احتلال، للسبب والمو سبب أرض احتلال، واقتنع بهن حضارات الغرب. أنا ما محتاج أترجم بالسطور، أنا كلمة بنص قصيدة قبالي تترجم كتب. أنا قاع تصير سودة للرحل لما يشوف، للبعد لما يشوف، وللي يجيها تصير دين، تصير خضرة الجيتة من يقترب. أنا شبعت الدول باقي الفقير، والدليل بدبك شف هسه شبعان العرب. أنا صرخة الكل ضمير، أنا صرخة الكل ضمير، وأنا عين الكل بصير، وأنا شايل طيبة النخلة الحنينة من تهز قلبي يجي بشفك رطب. أنا شايل صرخة من نكوف موتي، من زئير العاصفات والبحار ودنتيال، وما بقى بنص بيتي شعب وخلصوا حتى الجهال. الجهال النفس قلبي ونفس عمري، الما بقى لحبهم قلب. الجهال تنتمي لحزب الورود وأبد ما تعرف حزب الله. قوم يل طبيت بكهوف الوداع، الأرامل جرديها، الضحايا انتقم بيها، طف نيران العراق واخمد دروب اللهب. قوم ردنا القبل، ردنا للسيف الشريف، ردنا للواقع نزال، ردنا للفعل رجال، ردنا يم حسان ثابت أمسية قبال الرسول، ردنا ما نعرف حرام من الحلال. قوم ردنا الجوامع، الجوامع الما يغلفها الطراز، مو جوامعنا الجديدة الغلفتها اللافتات وبين بيت وبيت جامع لكن بلا صلاة. الشوارع شبح موت، صفنا موت، يمنا موت، وخوف كاتلنا ورعب. ومرة فكرنا نبيع على الهوى دقينا قطعة، أول مسابق الريح يم خريف الكبرياء، بيت كامل، بيت ما بي كل تعب، بيت صدر وعجز مبني موشح بشاعر وجد. وأنا شاعر اسمي بالواقع عراق، وشائل إحساس العراق، ومن شفات الناس جايب لك عتب، ومن شفاءات الناس جايب لك عتب. الله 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 عليك يا مبدع. هل ستولد بعد إحساس العراق الأولى إحساس العراق الثانية؟ إن شاء الله مجموعة أحاسيس، ما دام النفس موجود إن شاء الله موجود الإحساس. إن شاء الله موجود. يا روحي. شكرا لك وعلى هذه القصيدة الرائعة. سؤال يطرح نفسه، الشاعر هل يكتب للمهرجان أم يكتب للحدث؟ وخير دليل احنا نريد اليوم المحور يكون حول.